السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شخباركم؟ يا رب ان شاء الله تكونون بخير. وياكم كراوي العراقي. طبعا جهازي كان عطلان وكنت اصور باللابتوب، جزء متابعين بقية فيديوهاتي، لذلك مودي للمصلح، مفرمت الجهاز ومطيح حظه كلش، ماسح البرامج مال هكر، ماسح اشكال والوان، يعني لازم ابدا من جديد. المهم شباب، اليوم ويانا طريقة وهي اختراق الفيسبوك. طبعا انا نزلت طريقتين بس ما اعرف، يعني ما انجذبت انتباه للاعضاء، مثل ما نقول ما فادت وياهم. شباب، خل اقول لكم شغلة واحدة: لا تدورون ولا تبحثون عن الهكر. اذا كان عندك موبايل تهكر الفيسبوك بالموبايل، هاي بالسبع مستحيلات، شيلها من بالك. كل الهكر 100% موجود بس باللابتوب. اقدر انزل شرح عن باللابتوب، بس انتم عندكم بس موبايلات، يعني انا شلون انزل شرح باللابتوب وانتم عندكم موبايلات؟ هاي وين صايره؟ ما راح تستفادون شيء اكيد. لذلك اليوم بحثت بالمنتديات الروسية ما لقيت، بالمنتديات الامريكية لقيت موقع، بس الموقع مشكلته يهكر بنسبة مثل ما نقول 80 أو 70%، ما يهكر 100%. لا، هاي بسبع مستحيلات، انت وحظك، يا اما يهكر يا اما لا. لذلك انت جرب وشوف، احتمال تهكر. فندخل الموقع ونشوف. راح خليتكم رابط الموقع بالمدونة، من المدونة حولكم للموقع. ادخل اي متصفح، هذا هو الموقع. اول ما راح تدخلون راح تطلع لكم هاي الواجهة، هاي لا ترجمة. كاتب لك هنا home، كاتب لك hack يعني هكر، كاتب لك هنا comment يعني رسالة، هنا FAQ، ما ادري شنو هاي ال FAQ والعياذ بالله. هاي يقول لك click here to the get started، يعني شاهد الفيديو للتعلم، فما حاجة. اضغط على هاي مال hack، العفو، يعني هكر. ايش كاتب لك هنا؟ enter the link of the account، يقول لك جيب الرابط مال الشخص اللي تريد تهكره. فاحنا هسه نروح للفيسبوك، طريقة كلش سهلة وحلوة. شباب، قبل ما اجيب الرابط الشخص، اي شخص يحب يصادقني او يراسلني على الفيسبوك، عنده سؤال او استفسار، راح يلقاني موجود على هاي صفحتي الشخصية، كراوي الملك، مخلي هاي الصورة، طبعا مو واضحة لين شوي عند الانترنت. هاي صفحتي الشخصية والرسمية، عندك سؤال او استفسار تعال لي، تلقاني موجود وبالخدمة. ف خلينا نشوف انا شخص نهكره، مثلا هذا الولد. تضغط على هذين الثلاثة، ضغط عليهن، اضغط ضغطة واحدة. كاتب لك هنا انسخ الرابط للصفحة الشخصية، اضغط عليه ضغطة واحدة. هسه ترجع للموقع، تدخل من جديد. لا شكرا، ما اريد اترجم. تضغط هنا كلش ضغطة واحدة، اعطيه لصق. هنا راح تضغط على get profile data، اضغط ضغطة واحدة، انتظر شوية. هسه نشوفه. هاي مثل ما تشوفون طلع المعرف مال هذا شخص احنا راح نكره، اسمه حسن. حسن، بالله خلينا نشوفه صحيح نفس الصورة. مثل ما تشوفون شباب، هذا الشخص اللي راح نكره، وطان حتى رقم المعرف ماله هذا مثل ما تشوفون. هسه ايش تكتب هنا؟ كاتب لك hack account، اضغط ضغطة واحدة. فانت تنتظر، تشوفون هذا الخط الازرق هذا يمشي بسرعة، هذا هو الخط. انت تنتظر منه اما ما يكمل عندك هذا الخط الازرق الثاني. من راح يكمل فهو يتأخر، يعني حسب قوة الحساب، إذا كان قوي لا يتأخر عندك 10 دقائق إلى 15 دقيقة، بس كحد أدنى 20 دقيقة يعطيك الكلمة السرية. أما إذا ما أعطاك الكلمة السرية، هنا راح تعطيك كتابة password this is، معطيك إياها باللون الأخضر، يعطيك إياها الكلمة السرية مال شخص تريد تهكره. إذا أعطاك إياها زين على زين، وإذا ما أعطاك إياها فتعذرني، لأن أنا قلت لك هذا الموقع يهكر بنسبة 70 إلى 80%، ما يهكر 100%، لا سبع مستحيلات يعني. فاحنا ننتظر ونشوف. وصلت 4 دقائق، لا ليش بعد انتظر وياكم، خلينا ننهي الفيديو لان الخصائص وعلمتكم اياهن. قلت لك من ما يكون هذا الخط الثاني الازرق راح يعطيك يا اما يعطيك الكلمة السرية يا اما يقول لك no password، يعني ماكو password، يقول لك هذا الحساب قوي. فانت وحظك، بس 80% هكر. لذلك صفحتي الشخصية هاي مثل ما قلت لكم بيها موجود 24 ساعة، أهلا وسهلا بك، عندك استفسار أو سؤال تلقان موجود. ثانيا شباب، خلي أقول لكم شوي بالسؤال، رحم الوالدك لا تكرر تعليقات بالمسابقة مال Clash of Clans. يعني هسه انت مكرر تعليقات ان شاء الله اربح، ان شاء الله اربح، ان شاء الله اربح، يعني ما تقولوا ليش سالفتها. هسه نكتب هنا أنا كراوي العراقي، انتظرون ويا خلي لكم التعليقات المكررة. المهم شباب ما فتح، عفوا من عنده. شباب، المكرر التعليق مالي راح امسحنه، واصلا ولا اشتركنا بالمسابقه. زين يا اخي، انت تريد تربح، ليش يعني مكرر تعليقات، مسوي 5 تعليقات مكررها او 6 تعليقات، مخلي ايميلك كل السنه؟ يا اخي، تعليق واحد كلش كافي. يعني هسه انت لمن مكررها؟ ما تقول لي ومسوي لك فوق ال 200 تعليق. اليوم شفت المشاهدات 115 والتعليقات 230، تعجبت. يعني قلت ما تقولوا لي شنو هاي؟ معجزه. بيوم نرجع واشوف انا الناس كلهم مكررة التعليقات. لذلك نصيحتي لكم، ترجع تمسح التعليق المكررة وتخلي لك تعليق واحد زين عن الزين. تريد ما تمسح التعليقات، حلو، ابقى على حالك، بس ما راح اشتركنك بالمسابقة. امسح التعليقات مالتك كلها الك، يعني الكم مهلة من هنا اليومين. لذلك امسح التعليق المكرر يا اخي، والله زحمة عليك. يعني تذل روحك على مود قرية، هي شنو قيمتها؟ هي قرية Clash of Clans الها قيمة؟ لا والله، مجرد للهو، لا بيها شيء ولا هاي، لا بيها خير ولا نفع، مجرد لهو. لذلك نصيحتي لكم، رحمة لوالديكم وجزاكم الله خير جزاء، لحد يكرر تعليقاته بالمسابقة مال Clash of Clans. امسح يا اخوي، امسح التعليقات المكررة، خلي لك تعليق واحد حالك حال البقية. احنا جماعتنا العراقيين بشرفكم مكررين فوق ال 31 تعليق من 40. والله خلينا نشوف انا هل الله ويفتح. هسه نضغط من هنا شباب، هو ما يفتح. لا والله فتح. واقفوا صبروا على ما يفتح. ما اعتقد راح يفتح. هاي مسابقة توزيع قرية Clash of Clans. خلينا نصي، ما يفتح كلش، هذا اليوم قافل. والله خلينا نشوفه. 96 تعليق، من نظرة للصدق كلهن ما بهن يعني اقل من 40 تعليق، لان كلها مكررة. فهسه خلينا نشوف التعليقات المكررة. ها شوف، مثل ما تشوفون، هذا بالاخضر وهذا هنا هم عندك مكرر. هذا بالله بعد تحت، هذا مكرر، هذا مكرر. يا اخي، انت من مكرر تعليقات؟ رحمة لهلك. هذا من ساعة شفته هم مكرر. هسه اسمح على هذا الولد، انطلقت 2010 وكاتب بس اليمين ماله، لا كاتب شيء ولا غيره. المهم شباب، راح ننهي الشرح لهنا. لا تنسون ال like والاشتراك بالقناة. كان وياكم كراوي العراقي، الى اللقاء. المكرر تعليق خليه مسح. bye bye. عندك سؤال او استفسار بالتعليقات وصفحتي الشخصية.